جاء رجل إلى عمران بن حسين رضي الله عنه فسأله عن شيء فحدثه، فقال الرجل: حدثوا عن كتاب الله عز وجل ولا تحدثوا عن غيره. فقال عمران: إنك امرئ أحمق، أتجد في كتاب الله صلاة الظهر 4 لا يجهر فيها، وعد الصلوات وعد الزكاة ونحوها، ثم قال: أتجد هذا مفسرا في كتاب الله؟ كتاب الله أحكم ذلك، والسنة تفسر ذلك. التجوري. السلام عليكم. السنة هي أوامر النبي عليه الصلاة والسلام وأفعاله وتقريراته، وهي التطبيق الحي الأكمل لأوامر الله، وهي تمثل ما أمر الله به نبيه من تبليغ وتبيين لكتابه الكريم. فقال الله تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. فالقرآن والسنة كل من عند الله الحكيم العليم. قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقد أجمع المسلمون على أن السنة مع القرآن هما مصدر التلقي والتشريع في الإسلام، وأن من لا يعتقد ذلك فهو على غير ملة الإسلام. فهذا مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقد أمر الله في آيات محكمات باتباع سنة النبي عليه الصلاة والسلام وطاعته في كل ما يصدر عنه. فقال سبحانه: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال أيضا: وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة، وغير ذلك من الآيات المستفيضة التي تقرر هذا المعنى بوضوح. فلا يؤمن بالله من لا يتبع القرآن، ولا يتبع القرآن من لم يأخذ ما أتى به الرسول عليه الصلاة والسلام وينتهي عما نهى عنه. ومن هنا جاء اهتمام المسلمين مبكرا بسنة نبيهم صلى الله عليه وآله وسلم، فاعتنوا بها اعتناء لم يسبقهم إليه أحد من أتباع الأديان الأخرى. نعم، هذه هي السنة ومكانتها، وهذا هو موقف المسلمين منها. ولكن على الجانب الآخر من الحكاية كان للشيعة ولا زال موقف آخر. أسقطوا حديث النبي عن الاعتبار، قالوا أن السنة النبوية أيضا ليست بحجة إلا ما جاء عن الأئمة عليهم أفضل. التنزيل كانت مرحلة تمهيدية ليست هي المطلوبة، ومن هنا لا تجدون في كتبنا أحاديث النبي، لا نروي أحاديث النبي، لأن أحاديث النبي صلى الله عليه وآله في الأعم الأغلب هي في المرحلة التنزيلية. رأينا في حلقات سابقة حال الشيعة مع القرآن المصدر الأول للتلقي في الإسلام، فلنستعرض معكم هنا بعض الحقائق الواقعية التي تبين علاقة الشيعة بالسنة، والتي هي المصدر الثاني للتلقي عند المسلمين. نلاحظ من أول وهلة موقف الشيعة من السنة من خلال اسمهم وانتسابهم. ففي الوقت الذي ينتسب جميع المسلمين بعد الإسلام إلى السنة ويسمون أنفسهم أهل السنة والجماعة تأكيدا على اتباعهم سنة النبي عليه الصلاة والسلام ونبذهم للفرقة والبعد عن جماعة المسلمين، نجد الشيعة ينفردون بانتسابهم لعلي أو الأئمة عندهم أو لإمام بعينه دونا عن النبي عليه الصلاة والسلام، ويفارقون ويعادون بل ويكفرون بهذا الانحياز جماعة المسلمين. علي خير البشر ومن أبى فقد كفر. احنا نقول هذا الكلام. نعم، فالصحيح الحكم بطهارة جميع المخالفين للشيعة الاثني عشرية وإسلامهم ظاهرا بلا فرق في ذلك بين أهل الخلاف وبين غيرهم، وإن كان جميعهم في الحقيقة كافرين. بعد تريد عزية علي بن أبي طالب له الولاية على آدم وعلى نوح وعلى إبراهيم وموسى وعيسى. في معناه إني آليت على نفسي ألا أدخل الجنة من عصى عليا وإن أطاعني، وآليت على نفسي ألا أدخل النار من أطاع عليا وإن عصى. مثل المرأة لما تريد تجيب أولادها تقول يا علي، يوم اللي نريد نمشي تعلمنا تقول يا علي واصعد من الدرج، يوم اللي نوقع نقول يا علي، يوم اللي نموت نقول يا علي، وبالقبر نقول يا علي، ونطلع من قبورنا ونقول يا علي، ووالله يوم اللي ندخل الجنة احنا ننادي يا علي. الناظر لعقائد الشيعة وممارساتهم الواقعية يجدهم قد استحدثوا عقائد وسلوكيات وممارسات لم يفعلها النبي عليه الصلاة والسلام ولا دعا إليها ولم تكن في عهده.
فأخذوا دينهم بعيدا عن سنته عليه الصلاة والسلام. فهل من سنته التطبيق؟ هل من سنته الحج إلى كربلاء؟ هل من سنته دعاء الحسين أو علي؟ نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. هل أقر النبي عليه الصلاة والسلام أو أمر أحدا بفعل شيء من هذا؟ في الوقت الذي يجمع فيه المسلمون على أن السنة تعني سنة النبي عليه الصلاة والسلام، وأنها هي الوحيدة التي جعلها الله حجة على المسلمين، وأنها هي الوحيدة مقتضى الإيمان بأن محمد رسول الله، وأن ما عداها خاضع وتابع لها، لم يكن ذلك كافيا للشيعة، بل جعلوا سنة غيره أيضا حجة مستقلة بذاتها. فالسنة عندهم ليست سنة النبي عليه الصلاة والسلام وحده، بل سنة الأئمة الاثنى عشر المعصومين أيضا، بل وجعلوها حجة بذاتها، وأقوالهم وأفعالهم وتقريراتهم بذاتها تشريع إلهي مستقل تزاحم سنة النبي عليه الصلاة والسلام، بل وتفضلها وتزيد عليها وتخصصها وتنسخها أحيانا، حتى أنك ترى غالب دينهم مستقى مما نسبوه إلى أئمتهم من روايات، ونادر منها ما ينسب إلى سنة النبي عليه الصلاة والسلام. فقهاء الإمامية أتباع مدرسة آل البيت عليهم الصلاة والسلام يضيفون إلى قول النبي وفعله وتقريره قول الإمام وفعله وتقريره. عندما نسلم بعصمة شخص فهذه العصمة تجعل من هذا الشخص مشرعا، فهذا الشخص المعصوم، الإنسان المعصوم هو مصدر تشريع، هو مشرع يعني. وهذا اللي هو في حكم النبي، يعني أئمتنا سلام الله عليهم، احنا إنما نأخذ الحكم الشرعي منهم بأي صفة، احنا ما نأخذ منهم الحكم باعتبارهم مجتهدين، لا مو، لأن المجتهد يخطئ ويصيب. الإمام إيد على الحكم الواقعي مثل النبي. كذلك أمير المؤمنين سلام الله عليه ولي الأمر له حق التشريع، كذلك الإمام الحسن، كذلك الإمام الحسين، كذلك الإمام صالح أبا صالح المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، لهم حق التشريع في دين الله. نعم، نفس هذه الصلاحية أعطيت لمن؟ للأئمة. فالأئمة أيضا لهم تشريعات، لا هي تشريعات إلهية ولا هي تشريعات نبوية، بل هي تشريعات ولوية. من الدلائل على عدم اهتمام الشيعة بسنة النبي عليه الصلاة والسلام بقدر اهتمامهم بسنة الأئمة أنك لا تجد في التراث الشيعي مؤلفا واحدا متقدما عن السيرة النبوية، على عكس اهتمام أهل السنة بذلك من أول عصر التدوين. وحتى الكتب الشيعية التي ألفت مؤخرا عن سيرة النبي عليه الصلاة والسلام هي في الحقيقة لم تكتب لأجل سيرته عليه السلام، بل هي لأجل سيرة عدي في عصر النبوة وما بعدها. إذا نظرت إلى كتب السنة عند المسلمين ستجد أنها وضعت لجمع أحاديث وسنة النبي عليه الصلاة والسلام، وأنها تحوي عشرات الآلاف من الروايات التي تحكي سنته وأحواله وأقواله عليه السلام. أما كتب ومصادر الشيعة الرئيسية المعتمدة في الرواية وهي الكافي ومن لا يحضره الفقيه والتهذيب والاستبصار، رواياتها تقارب 44,000 رواية، مجموع ما روي فيها عن النبي عليه الصلاة والسلام 644 رواية فقط. تخيل 600 رواية من 44,000 رواية، على عكس ما روي مثلا عن جعفر الصادق في هذه الكتب، فقد وصلت عدد الروايات عنه إلى 23,000 رواية تحكي أقواله وأفعاله وتقريراته وحده، والباقي عن بعض آل البيت، وهي التي تكون غالب عقائدهم وتشريعاتهم. ومن هنا لا تجدون في كتبنا أحاديث النبي. أين سنة النبي عليه الصلاة والسلام؟ هل هذه سنة النبي عليه الصلاة والسلام أم سنة غيره؟ ومن أعظم مظاهر ابتعاد الشيعة عن السنة أنهم على ندرة الروايات عن النبي عليه الصلاة والسلام عندهم، ومع عدم وجود مصدر آخر للسنة إلا ما سجله أهل السنة عن النبي عليه الصلاة والسلام، فقد عمدوا إلى الهجوم على هذه المصادر والتشكيك بها والطعن فيها، ليس من خلال ضوابط علمية يرجعون إليها، فهم أصلا ليس لديهم ضوابط مجمع عليها كما سنرى فيما بعد، بل يدفعهم لذلك نصرة معتقداتهم وأهوائهم فقط لا غير، لأن سنة النبي عليه الصلاة والسلام بطبيعة الحال ضد معتقداتهم. كان الأحرى بهم إن كانوا صادقين أن يعكفوا مثلا على ما ورد من سنة النبي عليه الصلاة والسلام في كتب أهل السنة ويمحصونها ويدققون فيها بطرق علمية منضبطة ويخرجون لنا ما صح منها كما فعل أهل السنة، حتى لا تضيع سنة النبي عليه الصلاة والسلام بالجملة، لكنهم لم يفعلوا ورفضوها بالجملة. فلأنهم أخذوا من المياه الآسنة
من المصادر الملوثة اختلت عندهم العقائد الدينية وفسد دينهم، وما أدركوا دين النبي، بل والله أدركوا دين الشيطان. تخيل معي على سبيل المثال، ماذا لو تم لعلماء الشيعة ما يريدون من إنهاء اعتماد المسلمين على مصادر السنة؟ أين سنجد سنة نبينا عليه الصلاة والسلام التي أمرنا الله باتباعها؟ فلو أننا جمعنا كل كتب أهل السنة التي نقلت سنة نبينا عليه الصلاة والسلام وحرقناها، ولم يوجد على الأرض من يحفظها في صدره، هل سيوفر الشيعة لنا سنة النبي عليه الصلاة والسلام بأسانيد موثوق بها ومجمع عليها؟ هم لم يوفروها لأنفسهم أساسا، فهل سيوفرونها لأمة الإسلام؟ كما فعل المراجع ومؤسسو معتقد التشيع مع القرآن حيث أبعدوا عموم الشيعة عنه، كذلك فعلوا مع السنة، فكانت لهم مبررات لا زالوا يرددونها تكرس لهذا الجفاء مع سنة النبي عليه الصلاة والسلام. منها ما رواه الكليني في أصول الكافي عن قول جعفر الصادق يقول: حديثي حديث أبي، وحديث أبي حديث جدي، وحديث جدي حديث الحسين، وحديث الحسين حديث الحسن، وحديث الحسن حديث أمير المؤمنين، وحديث أمير المؤمنين حديث رسول الله، وحديث رسول الله قول الله. رغم عدم صحة هذه الرواية بحسب قول بعض مراجعهم في الأساس، وبحسب قواعد علم الرواية والإسناد الغير منضبط عندهم أيضا، إلا أنها معتمدة عندهم ويفهمونها كعادتهم في الفهم على أنها ترك لحديث رسول الله والاكتفاء بحديث جعفر الصادق، وأن قوله حجة بذاتها مثله مثل رسول الله، بل أنه كقول الله تعالى. فيقول المحدث الشيعي المازندراني في شرح أصول الكافي: إن حديث كل واحد من الأئمة الطاهرين قول الله عز وجل، ولا اختلاف في أقوالهم كما لا اختلاف في قوله تعالى، إلى أن يقول: فعلى هذا يجوز من سمع حديثا عن أبي عبد الله اللي هو جعفر الصادق أن يرويه عن أبيه أو أحد أجداده، بل يجوز أن يقول قال الله تعالى. بل وزاد على المازندراني شيخ الشيعة المظفر في كتابه عقائد الإمامية، وهو يذكر صفات العالم المجتهد، فيقول: إنه نائب للإمام عليه السلام في حال غيبته، إلى أن يقول: والراد عليه، يعني الراد على العالم المجتهد، راد على الإمام، الراد على الإمام راد على الله تعالى، وهو على حد الشرك بالله. أيضا من المبررات عندهم لترك السنة احتجاجهم بحديث الثقلين عن النبي عليه الصلاة والسلام الذي فيه الوصية بكتاب الله وأهل البيت. وعلى طريقة مراجع الشيعة ومؤسسي معتقدهم في فهم الفضل والكرامة على أنها عصمة وإثبات للوحي وأحقية للتشريع، جعلوا هذا الفضل سببا في الانصراف عن سنة النبي عليه الصلاة والسلام إلى غيرها، وتركوا كل ما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام من آثار وأحاديث ليتمسكوا منها بهذا الحديث فقط، ويتركوا ما عدا إلا نادرا. قالوا حديث الثقلين هو وجوب اتباع أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. يتحججون بالوصية بأهل البيت لترك سنة صاحب البيت. عجيب، كأنه نحن مخالفين للسنة، نحن نقول سنة رسول الله، ولكن عندما جئنا إلى سنة رسول الله قال كتاب الله وماذا؟ وعترته. يتحججون بالوصية بأهل البيت لترك سنة صاحب البيت. لا تجدون في كتبنا أحاديث النبي. قارنوا ذلك مع باقي المسلمين الذين يعرفون للصحابة وآل البيت جميعا فضلهم، فتعظيم المسلمين للصحابة وآل البيت لم يدفعهم لإهمال سنة نبيهم أو مساواة غيرها بها. هذا هو الفرق بين الاعتدال والهوى، بين الاتباع والابتداع. وأخيرا دعوتي لكل شيعي عاقل وكل مسلم: إنك تشهد أن محمد رسول الله وأنه لا نبي بعده، ولم يلزمك الله باتباع أحد بعد النبي عليه الصلاة والسلام إلا من اقتفى أثره وتبع سنته، فليس هناك أحد قوله أو فعله بذاته حجة بعد النبي عليه الصلاة والسلام، فإذا تعارض قول أو فعل أي أحد مع سنته عليه الصلاة والسلام فالحجة في سنته. هذا هو دين الله، دين الإسلام الذي تؤمن به، فلا يصرفنك أحد عنه. الطريق الوحيد إلى الله ومعرفة ما يرضيه وكيفية عبادته لا تكون بعد كتاب الله إلا من قبل رسوله الكريم الأمين صلوات الله وسلامه عليه. فاسأل نفسك: أين سنة النبي عليه الصلاة والسلام؟ وأي فئة اهتمت بحفظها وضبطها تبيين ضعيفها من صحيحها؟ وأي فئة أبعدتك عنها وصرفتك عنها ولم تضعها بين يديك لتتعبد الله بها؟ إلى أن نراكم في حلقة تالية، دمتم في أمان الله. اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.